صباح الخير، صباح الخير. ان شاء الله نهاركم زين الناس الكل. جيتكم اليوم فيديو جديد، ان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم. ان شاء الله البنات تشتركوا في القناة متاعنا. قبل ما نبداو في الفيديو، تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس، تحطوا لي like وتحطوا لي commentaire. ان شاء الله يكون في ميزان حسناتكم البنات. جيتكم اليوم فيديو جديد. انا عندي مدة كبيرة معناتها عملت مانيش قاعدة نصور، خاطر عندي حاجات لاهية فيهم. ان شاء الله مازالت جمعة ونكملوا كل شيء، ومعاهم خاطر période examens زادا و devoirات وبرشا حسيلو حاجات. ان شاء الله ربي يسهل فيهم ونكملهم، ومن بعد توا نرجع نصورو ان شاء الله. عندي عطلة زادا توا تبدا من نهار 18 جانفي وتوفى نهار 1 فيفري، نرجع نقرا semestre 2. هكا هو. عاد جيت معاكم صورت فيديو، هذيا هو قديم شوية. هذيا أول فيديو صورته بال ring light، خاطر شريت واحدة، بصراحة ياسر تعاون في التصوير ومحلاها. نعمل بها تصوير ولا فيديو تيك توك ولا برشا حاجات حسيلو. كان تحبوا تو نحط لكم رابط التيك توك متاعي في ال bio، هكا ادخلوا عملوا طلة وشجعوني. عاد في الفيديو هذايا البيت متاعي ياسر داخلة بعضها، معناتها ريتو الدبش في كل بلاصة. déjà للتوا مانيش قاعدة ننظم فيها، مفرعسة ياسر ومسخة البيت برشا، لكن قلت خليني نكمل، مازال الجمعة متاع امتحانات نكمل فيها اموري الكل. وتوا هاني باش نقعد عطلة بطبيعتي، تو كل يوم نعملو حاجة في الدار، وبقدرة ربي ما عنده ما معناتها تو لاباس، بقدرة ربي كل حاجة تشد بلاصتها، شوية وقت وكهو. مازالت جميعة بيناتنا، جميعة معناتها في اللي قاعدة نعمل فيه ويكمل إن شاء الله. جيت لهنا نظمت الفرش، حاسيلو الفرش déjà أبسط الإيمان معناتها إنه أنا نظم الفرش وكل شيء قبل ما نخرج، لكن ما عنديش الوقت باش ننظم وإلا خاطرني قاعدة نقرا في الدار، réviser لل devoirات، والصباح نخرج نطول، معناتها نخرج 6 باش ناخد transport، باش ناخد spécial معناتها تاع 7:30، عكل بالحق وقت مضبوط على الاخر. هاكا كان امي نظمتها البيت، sinon نظم الفرش يعني، sinon خليها كيكا حتى لين يسهل ربي ونظفها. هكا هاو لهنا كملت الفرش، نظمته وكل شيء. عندي شوية باش لهنا مطويتو ورجعته لبلاصتو، وتوا عندي كومة أخرى زادة كما قلت لكم. حاسيلو برشا باش تغسل معناتها وتكدس على بعضه في البانو وما نظمتوش. قلت خليه حتى لين حتى يسهل ربي ان شاء الله نكمل هالجميعة وتو نريقل كل شيء. هكا هاو البنات، نحبكم. كان عجبتكم ال chaîne كل شيء، وكان كنت خفيفة الظل عليكم وهكا حبيتوني وكل شيء، نحبكم بالحق تعاونوني شوية في هالقناة. نحبكم تاقفوا معايا شوية ندزوها القدام، خاطر طاحت برشا المشاهدات على أول ما بديت. نحبكم هكا انتم حسب ما شفت معناتها انتم تحبطوا الفيديوهات القصيرة، الفيديوهات القصيرة أكثر من الفيديوهات الطويلة. أنا أصلا في الفيديوهات القصيرة ناخذ راحتي خير في الكلام، في المونتاج، في كل شيء. نستصعب الفيديوهات الطويلة، تاخذ لي برشا وقت، وبالحق المونتاج يشد برشا وقت وبسوايع حاسيلو باش تعمل montage. donc هاني توا وليت ان شاء الله باش نهبط معاكم فيديوهات قصيرة، ارتاح ليا وارتاح ليكم، وان شاء الله تكون بالحق تستفيدوا منها معناتها الفيديوهات القصيرة حتى بأبسط حاجة، وانكم تعاونوني فيها ال chaîne ان شاء الله باش تطلع شوية، juste باش نحب نحقق الربح وكهو. ان شاء الله يا البنات، ان شاء الله تساندوني وتكونوا واقفين معايا. هذا شنو حبيت نحكي معاكم وشنو نقول لكم، وان شاء الله استمتعتوا بالفرجة معايا في الفيديو، يكون حفزكم وتقوموا انتم زاده تعملوا شوركم. البنات اللي قدي في عمري، البنات الصغار، يقوموا زاده يتلهوا بما يزيدهم ما ينقصهم، ينظفوا بيتهم وكل شيء.